مرحبا بكم في لاشين مات بونزاي. اليوم on va former un jeune plan pain parasol. Ça c'est du pain parasol. Voilà, c'est du pain parasol. Le pain parasol, c'est un arbre يجي كبير كما راكم تشوفوه التصاور. حنا on va le former en bonsaï. هذا c'est un jeune plan qui a هذا عنده presque عامين، واحد 2 ans. هذا عنده presque 2 ans. On va lui faire une négature. نديرو une négature juste le temps parce que هادوما لي برونش لي منا هادو يبداو ونقولوش qu'est-ce qu'on doit faire ولا. alors هذا لو بان باراسول. لو بان باراسول هذايا كاين بزاف لي يعرفوه. هذا علاش جي شوازي سو بو لا. هذا صغير، ما درتش ان غران بو parce que c'est pas nécessaire pour le moment. C'est pas nécessaire. Il a besoin que هذا. Après كي نشوف l'évolution تاعو avec le temps العام الجاي العام الجاي je vais changer le pot. حاجة أخرى اليوم on est le 12 ولا le 13 مارس. après نكتب وقتاش j'ai fait le travail هذايا باش ما ننساش. حاجة أخرى on va lui faire une petite ligature. نعطولو une forme صغيرة. غادي نديرولو لا فورم مويوبي. نديرولو une petite forme مويوبي باسكو راني صباح سقيتهم. دوك نهضرو على لاغوزاج. La première spire, c'est toujours la plus difficile. Voilà, parce que arrosage, j'ai arrosé ma handiche, mais j'ai arrosé. Avant, on va faire autre chose. Voilà. Pour faciliter la chose, نديرو كما قلنا في البخيمي طون ندخلو لو فيل. شوفو من تحتها لي نورمالمون نكونسيوه باش هكذا نشدو العظم مليح. ديجا راه بوجا، سي با بيان دو كو هو يبوجي مي بون هكذا. دوكا كي نشدو هنايا يفا با بوجي. ندورو لا بروميير سبير كيما قلتلكم الدورة الأولانية سي توجور لا بلو ديفيسيل. ابخي راكو تشوفهم لي زيكوي هادوما سيو دوروه اوكي نورمالمون معليش كيقيس. il écrase un peu d'aiguille, y a pas de problème. L'essentiel متكونوش مزيرين بزاف le tronc. et نروحو vers le haut. نروحو vers le haut doucement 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 sans écraser. مام الفوق كي تلحقو وين كاين بزاف لي زيكوي كيما راكم تشوفو هنايا روحو غير بالعقل ديروها ببخي، حطوها ببخي لي فيل. vous posez à peu près juste باش après vous continuez le travail تاعكم. هنايا on doit le fixer bien. نقطع شويه الخيط هذايا هكذا. جو نعاود نسقم مليح الضغط تاعي هنايا. ودوكا on va commencer le premier mouvement تاعنا. هنا نديروه اون فورم مويوغي. الوغ كيما راهو دوكا هنايا نسقمو شويه هكذايا. نديرو le premier mouvement. إلا نقدرو نديروه ماكسيموم تحت نديروه ماكسيموم. نديرو ان دوزيام موفمون. لا
forme yogi, c'est la forme S. Qui m'a dit bon, il va au supermarché ou les magasins, donc les Trouane ou les armes de Chine, c'est bon S. Bonsaï S. هذا مكان. ونعاودو كي نديرو لو دوزيام موفمون كيما راكم تشوفو. رايح البروميير موفمون رايح هكذايا. خصنا نشوفو بالك نزيدو نقدرو نديرو مليح. بعديك نديرو le troisième mouvement. Tu faut faire. Alors, le premier mouvement, il est là. Alors, le premier mouvement, il est là. Le deuxième mouvement, عاود نطلعناه شوية. هكذا شوفوا بعديك نطلعوه لفوق. الوغ هادوما لي زيبين نورمال الى قصتو شويه ولا تنحى شويه با بروبليم. دركا وشنو اون فا ليسي toujours la pointe vers le haut, vers الشمس. كوتي تراب كوتي تير هي جينيرالمون هدايا الى دور بيان ليكورس دو بان. ليكورس دو بان هذا كي تشوف الشجره تاع لو بان هدايا تصيب هذاك اللي من برا هذاك اليابس هذاك يكومبوستيوه ويديروه طونك سبسترا. ولا لابوزونا نتباع هنا سيغ الجزائر كاين جينيرالمون دير هكذا دير شويه بوتزولان ودير ليكورس دو بان وعكسه واحده اخرى حاجه واحده اخرى soleil. Je vous autorise plein soleil حطو في الشمس هدايا حطو في الشمس à condition l'arrosage ما لازمش تنساوه. l'arrosage est vraiment important. اللي عنده سبسترا شباب يقدر يقدر 3 4 arrosage par jour يكون على بالو بلي السبسترا تاعو ما يشدش الماء باش نتفاهمو. 3 4 فوا بار جور في الشمس كيكون محطوط في الشمس هدايا. كي يكون محطوط نورمال ميومبر هي جينيرالمون ابارتير دو ميومبر سي ابارتير دو جوان من جوان لسبتمبر هذيك سخانه لا كاليكول اكسيتيرا حطو في الليله مي توجور لو سوليي توجور الضو ماشي هكداك تحطو في الظلمه ولا باسكو يبوس با. هادوما افيك لو طون كيزيدو ينوضو اون فالي ليغاتوري. حاجه واحده اخرى نزيدو نطولو في لا ليغاتور كي تمدولو ليك لا فورم ما لازمش يفو با رابروشي بزاف لي سبيغ تاوعك كي تكون تدور في الارض ما لازمش تغير باسكو لازم دير حساب كي يبدا يكبر باش لو طون ما يتقاش ما بيناتهم كي دير لا فورم باش لو طون ما يتقاش بيناتهم. هذا مكان. حاجه واحده اخرى إلي صبر. هذا مكان. حاجه واحده اخرى بالك نطولو دي بروفوندور نزيدو نعوجوه شويه نظر مليكات. نخلو كيما كان on va le laisser كيما كان باش يبان افيك لو طون. كيما قلت اليوم اوني مارس 2019 on va voir maintenant l'année prochaine maintenant les années هادي سي لا برانش برينسيبال هاي تجي هكذا تعاود تطلع من هنايا سي تو. autre chose on va le laisser comme ça. وهذا مكان. Et il faut toujours commencer avec des jeunes plants. Toujours commencer le bonsaï فيه يصغر même هكذا ما يبانش mais avec le temps رجعوا يخضر. هيا السلام عليكم.
la prochaine vidéo, Inch'Allah.